الكثير منا وقت يجي أمامه اسم ألمانيا ينبهر لكمية التطور المربوط بهذا الاسم في جميع المجالات. ألمانيا القوة الاقتصادية العالمية وأقوى اقتصاد أوروبي، والكثير منا سمع ولو لمرة بمصطلح المعجزة الألمانية. إذا كنت مطلع فأكيد أنك سمعت عن كيفية انهيار ألمانيا بعد الحرب الأولى وبعد العقوبات الكثيرة والمذلة التي فرضتها عليها فرنسا وبريطانيا. لكن ألمانيا أعادت الوقوف على قدميها ومحاربة كل العالم في الحرب العالمية الثانية. وحتى بعد الحرب العالمية الثانية قسمت ألمانيا إلى شرقية وغربية، والكثير كان يتوقع انتهاء هذا العملاق قبل بدايته أصلا. وحتى قبل الحروب الأولى والثانية لو فتحنا الخريطة أيام الثورة الصناعية البريطانية التي بدأت سنة 1776 مع اختراع المحرك البخاري، لم تكن هناك دولة اسمها ألمانيا أصلا. حينما كانت بريطانيا تعيش ثورتها الاقتصادية وتجمع ثرواتها من الدول التي استعمرتها وتعيش أفضل أيامها وكان شعبها مرفها جدا، حينها يا صديقي لم يكن شيء في هذه الخريطة اسمه ألمانيا. ولذلك أنا جيت اليوم لنتعرف مع بعض عن تاريخ ألمانيا وكيف أصبحت بعض القبائل الجرمانية المتنازعة فيما بينها على مر العصور متحدة، وما دور فرنسا ونابليون بونابرت في هذا الاتحاد، ولماذا نسمع بالقبائل الجرمانية من أيام الإمبراطورية الرومانية ولم تتحد فيما بينها إلا قبل بضع مئات السنين. لا تنسى الاشتراك في القناة طبعا إذا كنت تحب هذا النوع من المحتوى، ويلا بينا نتعرف مع بعض على تاريخ ألمانيا وما قبل ألمانيا أصلا. الجرمان بصفة عامة هم القبائل التي تتحدث باللغة الجرمانية، وأغلبهم ينحدرون من نفس الأصل. قبائل مثل القوط الشرقيون والغربيون والويندال والساكسونيون والإنجلو ساكسيون واللومبارد والفايكنج وغيرهم الكثير، وهم أصلهم أوروبا الشمالية وأغلبهم من اسكندنافيا. أول ذكر لهذه الشعوب والقبائل كان في القرن الأول قبل الميلاد، حينما بدأت هذه الشعوب بالتوسع من جنوب اسكندنافيا وشمال ألمانيا الحالية وغربها إلى الجنوب والشرق والغرب. والحقيقة لا يعرف الكثير عن التاريخ الجرماني القديم إلا من خلال تاريخهم المسجل مع الإمبراطورية الرومانية، حيث أن القائد أغسطس قيصر بدأ بغزو المناطق التي بين نهر الرين إلى جبال الأورال، وكان ذلك أول لفظ لكلمة جرمانيا. كلمة جرمانيا هو التي أطلقها الرومان على الأراضي التي تقع بين نهر الرين وجبال الآلب، ومن كان يقطن تلك المناطق سميوا بالقبائل الجرمانية. وبقيت تلك القبائل في حروب دائمة مع الإمبراطورية الرومانية، وظهرت الكثير من التسميات لهذه القبائل، منها الألمانيون والفرنجة، وهذم الاثنين اللي باش نركزوا عليهم اليوم، لأنه من هذه القبيلتين انحدر شارل العظيم، والذي توج كأول قيصر للإمبراطورية الغربية، وهو الذي أسس مملكة الفرنجة. لكن بعد وفاته تقاسم أبناء المملكة، فنشأت مملكة الفرنجة الغربية التي سوف تكون فيما بعد هي فرنسا، والمملكة الثانية كانت مملكة الفرنجة الشرقية، واللي هي نفسها سوف تكون ألمانيا فيما بعد. والألمان إلى يومنا هذا يعتبرون 2 فبراير 962 ميلادي كيوم ميلاد ألمانيا، أنه في ذلك اليوم توج أوتو الأول إمبراطور على كل البلاد، وكانت مراسم التتويج في روما. وهنا ظهر لأول مرة تسمية الرايخ في التاريخ، أن أوتو كان من منطقة الرايخ التي تقع في منطقة شرق فرانكونيا بألمانيا. لكن فيما بعد أصبح الاسم يعبر عن خلافة القيصر للإمبراطورية الرومانية القديمة، ويعبر أيضا عن الصفة المقدسة للقيصر. واستمرت تسمية الإمبراطور بالرايخ حتى عهد فرانس الثاني. وللمفارقة فإن مملكة الفرنجة الغربية توحدت وأصبحت فرنسا، لكن المملكة الشرقية سيطر زعماء المقاطعات على أراضيهم، وأعلن كل واحد فيهم استقلاله ومملكته الخاصة. وبعد ما كانت تلك الإمبراطورية تسمى بالإمبراطورية الرومانية الجرمانية المقدسة، أصبحت تلك المدن أو الولايات تسمي نفسها مدن الإمبراطورية الحرة. وبقيت الصراعات إلى أن نصل إلى فترة 1517، حيث ظهر صراع كبير بين الكنيسة الكاثوليكية الرومانية والكنيسة البروستانتينية، وكان من أهم مشعلي هذا الصراع هو الاسم الذي أكيد أنكم سمعتوا به من قبل، وهو مارتن لوثر، وهو كان راهب أسس الكنيسة اللوثرية في كثير من الولايات الألمانية. وكانت هذه الكنيسة عندها دين خاص، دين منفصل عن الكاثوليك، وأدى هذا الصراع الديني إلى ما يسمى
بحرب 30 عاما. حرب هذه تقدر تعتبرها حرب عالمية مصغرة لأنه شارك فيها كل الأوروبيين ما عدا إنجلترا وروسيا، وبدأت كما قلنا كصراع ديني لكنها تحولت فيما بعد إلى صراع سياسي للسيطرة على الدول الثانية والتوسع. وفرنسا لعبت الدور الكبير في الحرب هذيك لأنها كانت تريد إضعاف النمسا التي كانت معادية لفرنسا، وكان من أكثر المتضررين في الحرب هذيك هي ألمانيا اللي ضربتها المجاعة ومعظم سكانها قتلوا، وانخفض عدد سكان ألمانيا بحوالي 30% بسبب تلك الحرب. وكنقول ألمانيا ما نقصدش بها ألمانيا الاتحادية التي نعرفها اليوم، بل أقصد المكان الذي نشأ فيه ألمانيا أو البذرة الأولى لألمانيا، أي تلك المدن المستقلة بذاتها، لأنه لحد هذا الوقت لم تكن هناك ألمانيا التي نعرفها اليوم. الوقت هذا كي تكون الصورة واضحة بالنسبة لك يا صديقي فهو وقت الثورة الصناعية في بريطانيا. وقت بريطانيا تعيش حياة الرفاهية ألمانيا لم تكن موجودة، وحينما كان نابليون بونابرت يقوم بحملاته وغزواته على كل أوروبا ألمانيا لم تكن موجودة أيضا. ومن هنا ندخل في علاقة نابليون بنشأة ألمانيا الحديثة، وهذا هو فعلا التاريخ الأصح لقول نشأة ألمانيا عملاق أوروبا الحالي. وقتها كان هناك ما يقارب 80 مدينة مستقلة وحرة، صحيح أنهم كلهم من العرق الجرماني أو الألماني كما يقال، لكن لم يكونوا متحدين وكان بينهم عداءات كبيرة وحروب مثل التي تحدثت عنها حرب 30 عام. والعداء هذا الذي كان بينهم وصل إلى درجة أنهم يحاربون أي محاولة توحيد بينهم، حتى العلاقات التجارية التي كانت بينهم كان يفرض عليها العديد والعديد من الضرائب. يعني أنت من مدينة وتريد أن تبيع سلعتك في مدينة أخرى سوف تفرض عليك ضرائب باهظة وضخمة، وليس بين المقاطعات المختلفة فحسب بل حتى بين المدن الصغيرة التي داخل نفس المقاطعة. وكان لكل منطقة قوانينها الخاصة وأنظمتها القضائية الخاصة وعملتها الخاصة، وحتى أنظمة القياسات مختلفة فيما بينهم. يعني تصور وتخيل هذا الاختلاف بين هذه المدن. وحينما كانت سكك القطار تمد في كل أرجاء أوروبا لم تدخل ألمانيا، وهذا اللي خلى ألمانيا متأخرة عن باقي أوروبا وخاصة بريطانيا وفرنسا، وهذا اللي خلاها تعيش فقر كبير وتخلف أكبر. وكان من أصعب الأشياء التي واجهت ألمانيا اقتصاديا بخلاف كل الذي ذكرناه هو قلة الموارد البشرية. كما قلنا 30% من الألمان ماتوا في الحرب. كان زاد هناك قوانين تمنع تغيير الحرف، يعني أنت مثلا مزارع وتريد أن تتعلم حرفة جديدة لا يمكنك فعل ذلك لأنه هناك نقابة لكل حرفة تمنع دخول المتطفلين حسب قولهم. ومع بداية احتلال نابليون لأوروبا وحملاته التي انطلقت سنة 1803 وحين دخوله الأراضي الألمانية ورؤيته للكم الهائل من الولايات والمدن المتنازعة والمتفرقة لم يعجبه ذلك الأمر. وبما أن أي مستعمر يظن أن البلدان التي يحتلها سوف تكون دائما ملكه وتحت قيادته، أمر بتقليص عدد تلك الولايات من 80 ولاية إلى 39، أي أنه وحد فيما بينهم. وقاموا أيضا بتوحيد 16 ولاية من الولايات 39 تحت راية اتحاد الراين، وهذا الاتحاد طبعا كان من أجل تقليص الفرقة بين الألمان ليساعدوه في غزواته. لكن كانت هناك ولاية بقيت واقفة أمام توسع نابليون، وهذه الولاية اسمها بوروسيا. الأكيد أن أغلبكم يعرف هذه الولاية عن طريق فريق كرة القدم بوروسيا دورتموند، لكن هذه المدينة تاريخ مشرف وهي فعلا البذرة الأولى لاتحاد ألمانيا كاملة. بوروسيا كانت أكبر ولاية مستقلة في ألمانيا بالرغم من صمودها، إلا أنها خسرت الكثير من أراضيها. لكن هذه الحرب جعلت بن بوروسيا تغير من سياستها ومن مجرى التاريخ أيضا. أهم تغييرات قامت بها هي في تجييش المواطنين وتسليحهم، وقاموا بتحرير الفلاحين من الاستعباد ما أدى إلى زيادة اليد العاملة. وأهم شيء قاموا به هو القضاء على كل تلك النقابات التي تحتكر الاختصاصات، يعني أصبح لكل مواطن بوروسي الحق في أي شغل وأي حرفة يريدها. وألغت الضرائب التي كنا تحدثنا أنها مفروضة بين المدن التي تقع في نفس الولاية، وهذا شجع على إنتاج سوق حر في هذه الولاية. وفي نظري هذا كان أهم إصلاح دفع بعجلة الاقتصاد إلى الأمام. ومن أهم الأشياء التي يلزمك تعرفها في قصتنا اليوم أنه بسبب وقوف بوروسيا في وجه نابليون أصبح الشعراء الألمان والكتاب يتغنون ببوروسيا، وظهرت لأول مرة فكرة اتحاد نابع من العرقية الألمانية.
وطبعا كانت المقارنة دائما بين ما فعلته بوروسيا البطلة وأنها يجب أن تكون هي القدوة، عكس ال16 ولاية الثانية الذين ارتموا في حضن نابليون والمستعمر الفرنسي. وهناك أشياء أخرى ساعدت بوروسيا في ذلك، مثلا أن نابليون قام بقطع علاقات كل أوروبا مع بريطانيا التي لم يستطع احتلالها، وفرض عليها عقوبات اقتصادية تمنع الدول من التعامل التجاري معها، وهذا ساعد بوروسيا أنها تجد مكان تصدر له منتجاتها. السبب الثاني هو حرب نابليون على روسيا التي هي أيضا خرقت العقوبات وتعاملت مع بريطانيا تجاريا، مما أدى إلى شن حملة من نابليون على روسيا، وهي تلك الحملة الشهيرة التي مات فيها معظم جيش نابليون بسبب الشتاء القارس في روسيا. وإذا كنت تريد مني صديقي أن أخصص لها حلقة أخبرني بذلك في التعليقات. واللي يهمنا اليوم في حلقتنا أنه بعد هزيمة نابليون على يد الروس قام تحالف بين النمسا وبروسيا وروسيا والسويد وعديد من الولايات الألمانية كانت مع نابليون في اتحاد الراين. خرجت من ذلك الاتحاد وصارت حرب اسمها حرب ليبزيغ سنة 1813 وهزم فيها نابليون، وهذا الاتحاد شجع الولايات الألمانية بعد هزيمة الفرنسيين على إعلان اتحاد ألمانيا سنة 1815. ومع أن هذا الاتحاد كان حلم القبائل الجرمانية منذ فجر التاريخ، إلا أنه لم يكن بتلك القوة، حيث قامت ضده العديد من الثورات خاصة سنة 1848، وأيضا الحرب التي دارت بين بوروسيا والنمسا سنة 1866. لكن هذه الحرب انتهت بأن تكون بوروسيا هي التي تمتلك الحق الطبيعي في حكم الأراضي الألمانية، وأنشئ على إثرها اتحاد ألمانيا الشمالية سنة 1867. لكن استطاعت بوروسيا توحيد كل الأراضي الألمانية بعد حربها مع فرنسا التي كانت لا تريد أن يقوم هذا الاتحاد أبدا. فرنسا كانت تدافع على قوتها الأوروبية، بالاتحاد هذا سوف تضعف قوتها، لكن استطاعت بوروسيا الانتصار وإعلان الإمبراطورية الألمانية سنة 1871 بتحالف كل الأراضي الألمانية باستثناء النمسا، وأصبح فيلهيلم الأول إمبراطور وقيصر ألمانيا، وعرفت هذه الفترة باسم الإمبراطورية الثانية أو الرايخ الثاني. وطبعا بعد ذلك قامت ألمانيا مثلها مثل جل دول أوروبا بالتوسع الاستعماري في إفريقيا وآسيا إلى أن نصل إلى سنة 1914 مع قيام الحرب العالمية الأولى وسقوط ألمانيا القيصرية سنة 1918. وهذا كنا قد خصصنا له فيديوهين عن هذه الفترة وعن فترة حكم هتلر والحرب العالمية الثانية، تجدونهم في الوصف إن شاء الله. وطبعا لا تنسى صديقي أن تترك لنا رأيك في التعليقات، وأن تترك لنا لايك للفيديو إن أعجبك طبعا، والاشتراك في القناة. أنا كالعادة ما بقالي كان أقولكم كان السلام.